شكر خياذ قرابين غاي ومري شيني ليل ذوي شربي ويشيو وينزل يعدل الواشي. السلام عليكم الشركة ديالي، كما وعدتكم. المهم هذه هي الخرجه ديال كولن. فين حنايا دابا رشيد؟ رانا في كولن مازال. السلام عليكم بعدا. المهم راجلي اللي كيسوق اليوم ما سايقاش، ما تثقش فيا. المهم خليكم معايا ان شاء الله، غادي يكون واحد الفيديو شيق. المهم غادي نسافروا حتى حتى فرنسا. الجو مزيان الا بقى هكا. صراحة الجو بارد، هي الحرارة ولكن الشتاء. المهم خليكم معايا وما تمشيوش بعيد. صافي، كيف ما كتشوفوا معايا، من بعد ما غسلت الفروطه مزيان، عملت لها واحد السربيته من تحت باش تقطر هكذا، باش ما تخسرش معايا. ضروري غادي نشفها من الماء مزيان. صافي، غادي ندوز ان شاء الله، غادي نوجد نشرمل الكفتة، وكذلك غادي نعمل صدر الدجاج بلا مرقه بلا حتى حاجه. اللي غادي نعملو فقط غير غادي تقطع الخبز وشلض مرلض. المهم بقاو معايا، ما تمشيوش ان شاء الله بعيد. غادي نوريكم ان شاء الله اليوم جميع المراحل وشنو كندي معايا ملي كنكون مسافره. صراحة كلشي غالي برا، واصلا واخا بغيتي تاكل شي حاجة حلال ما كاينش الحلال هنا. المخيره ديال les restaurants اللي هنايا، خاصة اللي كنكونوا حنا شابرين الطريق ديال l'autoroute، ما غتجبرش المغاربه، يعني خصك تقلب عليهم، ما كاينينش. يعني اصلا في الطريق ما غتلقاوهمش، كاينين غير snacks. ومثلا الا وقفتوا في شي محطة ديال البنزين كتلقاو يعني غير هيدا الحاجات الصغار، يعني الخبز بالتون ولا شي حاجه. داكشي صراحة ماشي ما كيقنعناش. غنوريكم ان شاء الله ام انس ولا سلوى شنو كدير اللي ديالها. صراحة راه خمسة ديالنا تبارك الله، ما تخلعوش. المهم هادشي كلشي غادي يمشي، راه 3 ايام ديال الطريق. صافي، المهم بقاو معايا ان شاء الله باش تشوفوا معايا شنو غادي نوجد كلشي. فعندي هنا في واحد الطحانه صغيرة عندي بصيله كبيره، لانه تبارك الله الكفتة يعني بكمية كبيره. عندي ثلاثة الفصوصات د الثومه، وعندي هنايا الربيع، غير قبلوا عليا الربيع مسكين كله مدبل. ما بغيتش نتسخر لانه قلت غادي المهم هذا غادي نقي منه، غادي نسلك به. صافي، بالنسبة للربيع باقي ما نقيتو، غنقيه ونغسلو. غادي نعمل شوية في الكفتة وشوية في هذا في صدر الدجاج. صافي، غادي نقطع البصله ديالي هيدا. صافي، غادي نعمل انا بالعويدات وكلشي، حيت اصلا كلشي غادي يتطحن. وكيف ما قلت لكم اختكم اليوم غير غادي تسلك وصافي. normal هادو انا دائما كنرميهم، ولكن دابا غنسم بهم، اللي عطا الله عطاه. كيف ما كتشوفوا ديك الربيع كامل، واخا يعني عويدات رقاقين، كلشي تشلض مع بعضياتو، كلشي ولا صغير. اول حاجة غادي نعمل الملح، كمون. غادي نعمل انا هنايا حتى راه كيلو، غادي نعمل جوج معالق صغار د الكمون، بابريكا حلوة اولا التحميره كيف ما كتقولوا لا، ليا بزار هيدا تقريبا نص معلقه ما عمراش. ما قلت لكم يعني الكفتة خير وبركة. غادي نضيف واحد القليل من السكينجبيل، باقي عندي في الميكا مطحون على اليد. هيدا كما كتشوفوا راه باقي فيه الشعيرات ديالو الخيوطه. نضيف يا لاله هذا ديال القطبان، التتبيله ديال القطبان اللي كتكون مخلطه، كتجي خطيرة خطيرة، ما نعاود لكمش المذاق اللي كتعطي الكفتة. غنخلطو، غادي نخليها كترقد. غادي ندوز ان شاء الله نطيب معكم الصدر ديال الدجاج. كيف ما كتشوفوا هيدا وصافي. غادي نقطع هاد الكمية كاملة وبقاو معايا ان شاء الله باش تشوفوا التتبيله. صافي، كيف ما كتشوفوا من بعد ما قطعت الصدر كامل الدجاج، غادي نبقى نقلب فيه. كيبان لي ناقصو واحد شوية ديال الزيت، واحد الجغيمه، واحد الزكفه ديال الزيت. المهم كيف ما كتشوفوا عندي هنايا البصله تقريبا كيلو، لانه كيحتاج البصله كيحتاجها. هذه ما غادي نطحناش في الماكينة، غادي نعمل لها هيدا. كيف ما كتشوفوا ضروري كتقطع طويلة، كتجي مدغمره معاها، ويعني كتجي معلكه. ما تطحنوهاش، عملوها هيدا وردوا عليا. غادي نحاول ما امكن نهبط البصله للقاع باش ما يلصقليش الصدر الدجاج. فما تخلعوش، هادشي كلشي ان شاء الله غادي يطيب وغتشوفوا معايا يا لاله البنه اللي غادي تخرج لكم من الكاميرا، من الفيديو انا كنضحك معاكم. المهم بالنسبة نتوما طبعا الا كان عندكم نسبه الصدر نص كيلو فقط ولا 4 كيلو، كتنقصوا طبعا، كتنقصوا، كتعملوا غير جوج بصلات، والتوابل طبعا كتنقصوا منها. غادي نعمل الملح. ما تستغربوش، دائما كيقولوا لي ام انس كتعمل الملح بزاف. لا، الملح هذه رقيقه بزاف، ماشي بحال هذيك المغرب غليطه. هذيك اللي غليطه كتكون شوية مالحة اكثر من هذه اللي رقيقه. صافي، المهم بركه، دابا غادي نخلط. بالنسبة للبوطه، كيف ما قلت لكم العافية مهيله، وغادي نشد عليها. وبقاو معايا ان شاء الله باش تشوفوا التوابل اللي غنعمل، ما تمشيوش بعيد. شوفوا معايا، ما شاء الله، ما عملت له لا مرق لا ما لا حتى حاجه، كيطلق المرق ديالو بوحدو. شوفوا معايا الماء. صافي، غادي نبقى انا طبعا كنطيب فيه حتى كيبدا الماء، ديك الماء اللي طلقت لي البصله واللحم، عفوا صدر الدجاج، عاد باش كندوز نضيف التوابل. فهنايا غادي نضيف الخرقوم، طبعا سكينجبيل. سكينجبير كيف ما كتشوفوا معايا جوج معالق صغار ونص، حيت الكمية كيف ما قلت لكم عندي هنايا انا كمية كبيره، نتوما طبعا كتكتفيو بكمية صغيرة ديال التوابل. صافي، عندي هنايا نص معلقه ديال الابزار. غادي نضيف معاكم يا لاله التتبيله السحريه. عرفتوا هاد الوصفة كيفاش كتجي بالقرفه؟ كتجي خطيره. بالنسبة لي انا كيلو ديال صدر الدجاج غادي نعمل فيه، شوفوا معايا، معلقه صغيرة ما عمرش بزاف ديال القرفه. ايوا غير جربوها وردوا عليا. صافي، غادي نبقى نخلط باش تخلط لي التتبيله. فصافي، من بعد ما تبخر ديك المرق كله، عملنا التوابل، فهذا هو الشكل ديالو، كيجي مدغمر يا سلام. غادي نخلي كل شيء يبرد على جنب. الكفتة كيف ما كتشوفوا، ملي كيبرد كل شيء كنعمل ال box من تحت. كيف ما كتشوفوا عملت ديك صدر الدجاج، من فوق عملت في الالومنيوم ديك الكفتة مقليه، وطبعا البيض مسلوق. غادي نخليهم ان شاء الله يبردوا، ياخذوا لي درجه حرارة المطبخ، وكنعملهم في الفريغو لالا باش غدا ملي غنوض غير نلبس عليا وندي وليداتي ونخرج، sinon غنبقى نهار كامل طيب طيب. صافي، هاد les à-côtés هما ديال الفريغو ضروري منهم. وما نساوش طبعا الناس اللي عندهم العواول صغارين، السقاطه ولا بد منها، لانه في الباخرة اولا في البابور الغلا كيضربوا الرجلين. فهاد Chips Springer كنشريوها حنا غير ب2 الاورو شي حاجه، تقريبا 3 الاورو في Aldi وفي Rewe في Lidl، هما كيعملوا لها تقريبا 6 ديال الاورو. المهم خديت السقاطه، خديت هاد ال anchovies، خديت السردين، التون، المهم السقاطه، الشوكولات، كلشي، تشيبس. المهم يعني برعت العواول ديالي، ما غينقصهم حتى حاجه. صافي، المهم كنصح بالنسبة للناس اللي كيسافروا ماشي غير مع الدراري، ضروري ضروري ديو معاكم ما تاكلوا، لانه اصلا الماكلة برا ما فيها ما يتشاف وما فيها ما يتسنكل. وثاني حاجه، الا كنتو غادي تاكلوا هنايا، واخا حنا صراحة كنتغداو ونتعشاو هنا في البابور، ولكن هيدا بحال مثلا الفطور ولا مثلا غير الماء، غير القرعة الماء، يعني كيزيدوا فيهم بزاف الاثمنه، كيزيدوا فيهم صراحة يعني بزاف. المهم خليكم معايا، غادي نخرج ان شاء الله دابا من كلن. والله عيوني المناشكر خيانة قنا بين غاي ومري شين يا ليل وشربي ويشي وينزل يعدل الواشي وخشتي مماس الجبل عالي. والله عيوني المناشكر خيانة قنا بين غاي ومري شين يا ليل وشربي ويشي وينزل يعدل الواشي وخشتي مماس الجبل عالي. تسولتوني تغزيف مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي ليل ذي شربي ويشي ويلا زيني عدلاشي وغجدي مماس الجباري وتسولتوني تغزيف مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي ليل ذي شربي ويشي ويلا زيني عدلاشي وغجدي مماس الجباري. ودوني تاثي خمي من دي قومي لين غاي وماني شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدل واشي وغجدي مماس الأجبلاري ودوني تاثي خمي من دي قومي لين غاي وماني شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدل واشي وغجدي مماس الأجبلاري نشر ذي زين سيدي ربي نافذ الوسيل. شنو غديري؟ عيتي ولا مازال؟ ها؟ صافي؟ واه مزيان، راه 500 عندنا. شنو غدير دابا؟ واش مازوت ولا l'essence؟ تعمر l'essence غنبقاو هنايا. ها؟ خدام؟ لا. خصك تخلص في فرنسا الاول. ماشي بحال المانيا. لا والو، هنايا كيهربوا. دابا نخلص انا في المانيا كنعمر. لا والو، لا والو. وكيفاش دابا؟ قلت لك سبحان الله، اول système اول مرة كنعرفها انا في فرنسا، يعني تتخلص عاد تعمر. اييه، والو، ما بقاش الثقة اختي. يمكن غتدخلها سلوى. خدام؟ راه خاوي. تعمل check عندك يكون داكشي تصرفه. شحال تساوي هنايا؟ والله ما نعرف. اورو. أورو. 90 سنت، اورو 90 سنت تقريبا. oui. شحال عمرتي؟ 110 الاورو 51 سنت. تبارك الله. والله عيوني ولا شكر خيانة قنا بين غاي ومري شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدل هالواشي وخشتي مماس الجبل عالي. والله عيوني ولا شكر خيانة قنا بين غاي ومري شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدل هالواشي وخشتي مماس الجبل عالي. وتسولتوني تغزيك مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدلاشي وغجدي مماس الجباري. وتسولتوني تغزيك مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدلاشي وغجدي مماس الجباري. ودوني تاثي خمي من دي قومي لين غاي وماني شيدي يا ليل ذي شربي ويشي وينزل يعدل واشي وغجدي مماس. الأجبلاري ودوني تلذي خميم ليكم لين غاي وماني شيء يا ليل ذوي شربي ويشيو وينزي يا واشي وجدي الناس الأجبلاري نشر زين سيدي ربي العفو انا وسيني. كما كتشوفوا، من بعد ما كلاو الدراري هما كيلعبوا، عندهم هاد البلاصة هي مزيونه بزاف. يعني ملي كطانكيو السيارة ديالكم يعني المازوت، كاين بلايص فين غتاكلوا. هما الدراري كيلعبوا هنايا. كيف ما كتشوفوا، ميشا، ميشا، الو، تخبع. ها هو حتى ميشو مسافر معانا. فصافي، كيف ما كتشوفوا معايا، شوية السفر فيه تماره مع العواول، شوية مستريسي. المهم خليكم معايا، كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالرحله. المهم فيها رحله، فيها سفريه، بقاو معايا ان شاء الله. مالك واش حبيبه؟ حنا باقيين فيها. ها الحقيقه، الواقع المر. المهم خليكم معايا ان شاء الله حتى تنوصلوا للبابور، الباخره، وديك الساعة نصور لكم واحد ال vlog تما. يلا بقاو معايا. ويشيو وينزل يعدل هواشي وقشتي مباس الأجبلاري وتسول الدوني تغزيك مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي يا ليل ودي شربي ويشيو وينزل يعدل شي وقشتي مباس الأجبلاري وتسول الدوني تغزيك مشي الشبان فرحين غاي ومري شيدي يا ليل ودي شربي ويشيو وينزل يعدل شي وغشتي مباس الأجبلاري. ودوني تلذي خميم لي قومي لين غاي وماني شيء يا ليل ذوي شربي ويشيو وينزل يعدل واشي وغجدي مباس الأجبلاري ودوني تلذي خميم لي قومي لين غاي وماني شيء يا ليل ذوي شربي ويشيو وينزل يعدل واشي وغجدي مباس الأجبلاري نشر زين سيدي ربي العفو انا وسيني غاي وماريش يا ليل ذو شربي ويشيو وينزل يعدل شي وغزي الناس الجبلاري نشر ذي. صباح الخير عليكم. عيني منفخين. المهم احنا في سات، سات جات بالضبط في فرنسا. المهم وصلنا اليوم بكري بكري، ما كناش ضاربين لا الحساب مع 4 الصباح. المهم جالس علينا كيف ما كتعرفوا السفر. كنا اللي جريتي بزاف. السفر مع الدراري الصغار كارثه. المهم كارثه. قولوا لي في التعليقات واش نتوما هيداك. المهم بالنسبة للناس اللي كيسافروا بالسيارة لاسبانيا، قولوا لي كيفاش كتعملوا حتى كتوصلوا لاسبانيا. حنا صراحة غير حتى نسات وكنقولوا الحمد لله حتى كنوصلوا. يلا المهم خليكم معايا، نمشيو نفطروا ان شاء الله وغادي نجيو نعملو check-in. Ich glaube, wir kommen immer näher. Ja, weil ich. Da ist noch einer. D'accord. Normal. Soll ich dein Wasser aufmachen? Darf ich mir schon Frischkäse geben? Ein Glas. والله عيوني ولا شكر خيال قرابين غاي ومري شي ليل وذو شربي ويشي وينزل يعدل الواشي وخشتي مماس الجبل عالي. والله عيوني ولا شكر خيال قرابين غاي ومري شي ليل وذو شربي ويشي وينزل يعدل الواشي وخشتي مماس الجبل عالي. وتسول الداري تغزيك مشي الشباب فرحين غاي ومري شي ليل ودي شربي ويشي وينزل يعدل شي وخشتي مماس الجبل عالي. وتسول الداري تغزيك مشي الشباب فرحين غاي ومري شي ليل ودي شربي ويشي وينزل يعدل شي وخشتي مماس الجبل عالي. بعد طول انتظار باقي كنتسناو. هذه هي الحاجة الخايبة دائما اللي كنكرهها من الحرارة. غادي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا الناس كاملين كيتسناو، شي ناعس في الارض. المهم هذه هي الحالة ديال على ما اظن اسبانيا، ماشي غير هنايا. الله يصبرنا وصافي. عرفتي على حرارة. اخيرا كيف ما قلت لكم 7، ماشي غير 7. قولوا لي نتوما في برشلونة وفي اسبانيا واش كتسناو هادشي كلشي؟ صراحة فيهم واحد المنظر قبيح قبيح بزاف. طواليطات بعادين على فين كنكونوا جالسين، يعني كيف كتباركيو السيارة ديالكم كتطبعوا les pass، يعني ال pasaportes ديالكم ما تقدروش تحركوا السيارة. يعني من الاحسن ننصحكم تباركيو على برا، باش يعني المهم يعني تكرفيس ديال بصح. المهم ما علينا صافي. دابا كيف ما كتشوفوا هذه هي الداخلة ديال الديوانه صافي. عملوا كيفتشوا ضروري كيشوفوا شحال عندك ديال الفلوس، كيسولوك واش ديكلاريتي ما ديكلاريتيش، واش كاين شي المهم نتوما عارفين يعني كيفتشوا مزيان. حنا الحمد لله ما فتشوناش، كيسقسيو غير واش شحال عندكم ديال الفلوس، واش ديكلاريتو. صافي. بالنسبة للبابور اللي غادي نمشيو فيه حنايا، البابور يا منامر، حنا غادي نمشيو في GNV، يعني Grandi Navi Veloci، يعني هو الكلمة المختصرة ديال Grandi Navi Veloci. ما شاء الله كبير كبير، فيه تقريبا 13 étage، ما نكذبش عليكم واش 11 او 13. حنا في nonta étage، يعني في l'étage الثامن. صافي. كيف ما كتشوفوا غادي ندخل السيارة. صراحة انا اول مرة غادي ندخل بالسيارة في البابور. كنت شوية خوفانه بالحق، الحمد لله المهم كلشي جاز بسلام. ايوا صافي. المهم عجبكم الفيديو ما تنساوش like، وكذلك واخا تعليق بسيط بسيط بزاف، قولوا لي كيف جاكم الفيديو، كيف يعني المهم يعني كيف جاكم الفيديو. ضروري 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 تخليوا لي طبعا الاراء ديالكم. صافي. بالنسبة لهذا الفيديو صراحة خدا مني مجهود كبير، وصراحة مع الطريق راه نتوما عارفين، الطريق من المانيا حتى لفرنسا راه عذاب في عذاب. المهم شجعوني طبعا كيف ما قلت لكم ولو بتعليق بسيط بزاف، ما عجبتكم شي حاجة قولوها لي، يكون طبعا تعليق، يعني واخا تعليق سلبي ولكن بناء طبعا، باش انا بحال اللي كيقولوا نستمر، وكذلك نجيب الجديد ونحسن من المحتوى ديالي طبعا. صافي. انتظروني غادي يكون ان شاء الله ال part الثاني او الجزء الثاني في السفينة، غادي نساريكم قنت قنت. انتظروني ان شاء الله، غنوعدكم انني غادي يكون vlog شيق شيق. وصافي كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعة والسلام عليكم. هذا هو كيشطح لينا كيف ما كتشوفوا. ايوا صافي، يلا السلام عليكم خوتي. غير غادي نوصل ان شاء الله للمغرب. دابا راه انا في في وسط البحر، يعني ما عندي لا الانترنت لا réseau، mais غير نوصل ان شاء الله المغرب غادي نمونطي الفيديو وصافي غنبارطاجيه معكم. يلا الحبيبات ديالي، الفنيونات ديالي، تهلاو فراسكم وكنتمنى لكم امسية سعيدة اولا صباحكم مبروك اولا يومكم مبروك، والسلام عليكم. يلا مع السلامه.